السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien. مرحبا بكم. دوك نروح لكم les prix تاع les thermos الحمايات، كاين les modèles classe، كاين les modèles simples، وكاين les modèles عاديين. مرحبا بكم، ندير لكم حاجة شابه. هذا le modèle ديال 885، 885 الف، les deux فيها هكا في ال doré، الزاج تاعها جاي بال rose، هكا فيها الموس سخون يجدكم ما شاء الله. مرحبا بكم. voilà هذا le modèle فيها ال doré complet، فيها كذلك هكا ال blanc بال doré، موديل شباب. مرحبا بكم، موديل ما شاء الله، مرحبا. كذلك كاين هذه la couleur هكا جاية شابه. مرحبا بكم، la couleur شابه بزاف. هذا 885 كيما هذا نفس السعر، هذا كذلك هذا 625 الف، 625، même موديل شباب، والزاج تاعو في ال rose كذلك يجد سخون تاع الالمان، موديل شباب بزاف. مرحبا بكم، ها هما موديل شابين بزاف باهيين. مرحبا. كذلك كاين هكا، كاين هذا الموديل 625 الف، هذا كذلك 625. هم les modèles هذو كاع 625 الف من هنايا، à part هذا 800، 885 الف، هذا 625 الف، هذا كل 625. مرحبا بكم. هذا ال service نذكركم 2 ملايين و350 الف complet. كاين هذا اللي فيه complet تاع قهوة حليب، قهوة كحلة واتاي، le prix تاعو 1,750,000. نكملوا le prix تاع les thermos، نروح نكملوا لهم غير شوية. كاين هكا les thermos هذو les modèles، les prix تاعهم هذا 585 الف هذا الموديل، هذاك 975 هذا الموديل، 885، هذا 625، هذا 920 الف، هذا 980 الف، هذو كاع 920 الف هنا للزوج، 920 les deux، حاجة qualité بزاف. وكاين moins cher، كاين هكا 980، هذو كاع 920، 920 الف هذا les modèles، هذو 468 الف للزوج، هذا 885 الف، هذا 625 الف للزوج، 625 الف هذو les modèles، هذو 440 الف للزوج، 440 الف، هذو كاع 440 الف للزوج. مرحبا بكم. نروحوا لكم كذلك les modèles simples. كاين هذا le modèle منا بزاف، صبر نورو لهم les modèles تاع les thermos. عندنا هكا 298 الف للزوج، قهوة حليب، موديل شباب بزاف بزاف. exemple هذا le modèle ها هو، فيه هكا في ال bleu، في ال rose، فيه في ال blanc، وفيه في ال grenat، وفيه في la couleur وحده اخرى ما نشافيش هي. الزاج تاعو في ال rose، c'est allemand، الزاج تاعو شباب ما شاء الله. مرحبا بكم، سخون لكم bien. هذه la couleur ال rose كذلك، هذو 298 الف منها كما راكم تشوفوا، قهوة حليب موديل شباب. هكا كذلك 298، هذا 195 الف للزوج، هذا 225، هذا 245 الف قهوة حليب، هذه بالحبه 203,000، هذاك 240 الف للزوج، 240 الفوق، هذو 240 الف للزوج، 210 الف، هذو 210، 210 الف كبيرة وصغيره، هذا 298 الف للزوج، هذا 225 الف للزوج، 225، هذا 195 الف. كاين هذا le modèle هكا le prix تاعو دايرين 195 الف، 205 الف للزوج، 205، 205 الف هذو قهوة حليب شابين. كاين هكا 170 الف للزوج، هذو les modèles 170، هذو كلهم 170 منا. هذا 175 الف للزوج هذا الموديل، فيه هكا وفيه هكا وفي ذاك ال bleu، فيه هذه في ال rose رايحة foncé، في ال vert وفي bleu 175. هذا 145 الف للزوج، هذه قهوة حليب. كاين هكا دايرين 155 الف للزوج هذو les modèles، هكا 255 للزوج قهوة حليب 255. كذلك نروحوا لهم من les thermos غير باش نكملوا لهم la suite. كاين هذا le modèle هكا le prix تاعو 203,000 للزوج، 203,000، قهوة بالحبه، هذه بالحبه 203,000، فيها هذه وفيها ال rose. هكا 178,000 للحبه، 178,000 هنا تحبس. هذو 145,000 بالحبه، 145، ولي لهم يشوفوا غير بشوية bien. 140,000 للحبه، هذو 140,000 للحبه، 140، 140,000 للحبه، 140,000، 140. مرحبا بكم، يوصلوا هنا يحبسوا. كاين كذلك هذا le modèle 298,000 للزوج، قربوا لي لهم 298,000. كاين هذا الموديل 245,000 للزوج، هذا 298,000 للزوج هكا، هذا 245 قهوة حليب موديل شباب. مرحبا بكم، 245,000 للزوج هذو les modèles، 245، هذا 145,000، 140,000 للحبه، 140، هذو 140,000 للحبه، فيها ال bleu فيها البيج فيها ال rose، 140,000. كاين هذو ال inox هكا qualité شابه بزاف بزاف، هذو دايرين 195 للحبه، السخون حتى تكرهوا نتوما منها، جاتكم بلا garantie ما شاء الله. فيها هكا les dorés وفيها لي بال bouton تاعها، هي بالقفله هيا. هادو 195 هذا الموديل. كذلك هكا هذا هذو 195، هذه 135 الف وكبيره 145، 135 فيها الكريم وفيها ال rose. هذو 135 الف الحبة الكبار، هذو 135. وكاين الصغيرة par exemple تحبوا زوج كيف كيف 110 و135 تولكم 245 للزوج هكا، مانيش غالط هو ال prix تاعهم هكا 245 للزوج هكا. وبالحبه يتباعوا 110000 وكبيره 135. في ال rose كذلك كاين كبيرة وصغيره، في ال blanc كما تحبوا. هذه 110000 كبيرة 135، هذو كاع 110000 الصغار، 110000 كبيرة 135. كاين هذا ال modèle le prix تاعو 228 قهوة حليب، تجي هكا وتجي هكا، 228 الف للزوج كيما هكا. مرحبا بكم. كذلك عندكم هذا le modèle هكا le prix تاعو 240 الف للزوج، هذا 170 الف للزوج كبيرة وصغيره، هذه 130 هكا 135 حبه، هذا 205 الف للزوج، 205 للزوج، هذا 145 للزوج، هذه 135 الف، هذا 135، هذا 170 للزوج هكا les modèles ها هما شابين. كاين هكا 135 الحبه، هذا 170 للزوج، هكا 145 الحبه، هذا 140 الف هذو الحبة 140 mille. وكاين هذو تاع 128 الف للحبه، وريهم لهم ها هما les modèles تاع 128 هكا 228 الف للزوج 228، هذه 135 للحبه، كاينه هذه 203 الف للحبه، كاينه هكا 140 الف حبه، هذه 110 110 الف الحبة 110 mille. كاين هكا 298 الف للزوج، هذو les modèles 298 الف اللي يشوفوهم. وكاين هكا 240 الف للزوج. هذا هو المختصر المفيد عن الحمايات. نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر.